اوكي. المحاضرة الماضية حكينا عن ال Small Signal Analysis لل RF Amplifier. هذا هو يعني standard schematic لل RF Amplifier. زي ما احنا شايفين هو مكون من common emitter, BJT amplifier, RE is bypassed CE. اوكي بالنسبة لل AC analysis. فالجين بيعتمد على قيمة RE الصغيرة هون. اوكي. الآن بدنا نحكي عن الامبليفاير ديزاين. الآن إذا بدنا نسوي ديزاين للامبليفاير، في الحالة الأولى كان عندنا معطى كل القيم هون وسوينا analysis عليه. الآن بدنا احنا نسوي ديزاين لهذا الامبليفاير، يعني حبينا نطلع القيم للريزستورز الكاباسيتورز الموجودة عندنا هون وللترانسفورمر. فعندنا بعض الديزاين رولز أو ديزاين رول اوف ثumb، راح نمشي فيهم واحد واحد، بعدين من خلال المثال نشوف كيف نقدر نسوي ديزاين. فأول rule, set the voltage drop on RE to 1 volt, okay, or to 10% of the power supply voltage. فهون احنا معتبرين انه 10% اقل شيء، وعادة عندنا 12 volt power supply. او maximum 10%. ال 1 فولت بيغطي تقريبا 10% لو كان عندنا 10 فولت باور سبلاي. بمعنى آخر الفولتج دروب على VE راح يكون 1 فولت أو 10% of the power supply voltage. This results in VB equals 1.6 volts. Okay. فهذا باعتبار إنه ال BJT بالactive region، ففي عنا VBE الفولتج دروب 0.6، فإذا ضفنا 0.6 ورجعنا رجوع ل VB اللي هو البيس فولتج بيطلع لنا 1.6 volts. الآن بناء على هذه المعلومات we choose R1 and R2 to establish VB. فإحنا بدنا نختار الآن قيم ل R1 و R2 بحيث إنه VB يكون 1.6 volts. ف R1 equals VB divided by I1. okay. طبعا هون في الاناليسيس هون او في الديزاين رولز اللي قاعدين نستخدمها هون، نفترض قاعدين ان نستخدم approximation methods. ف R1 equals VB over I1 where I1 تقريبا تساوي 10 أضعاف IB. okay. فهذا بعطينا اللي هو 10 أضعاف IE على بيتا. برضو هذا تقريبيا نعرف انه IB تساوي IE على بيتا بلس 1. كيف بنقدر نقول انه بيتا بلس 1 تقريبا تساوي بيتا. القيمة الثانية اللي هو ال R2، طبعا هذول الفولتج ديفايدر على الانبوت، ف R2 راح تساوي باقي هذه القيمة. اوكي. ف R2 راح تكون VCC minus VB تقسيم 1.1 times I1. اوكي. اللي هو I2. اوكي. I2 راح تكون 1.1 times I1. اوكي. ف اوكي. الآن القيمة الثالثة اللي موجودة عندنا اللي هو calculating IC. اوكي. الآن بناء على القيم موجودة عندنا IC بدنا نحسبها بناء على maximum efficiency for the amplifier. في maximum efficiency لل BJT amplifier is 50%، وهذا لأنه الامبليفاير هو class A with a transformer load. class A عادة الماكسيموم 25%، بس مع الترانسفورمر بيوصل الماكسيموم efficiency له 50%.
ف P out equals nu times PDC. nu اللي هو ال power efficiency. اوكي، فال power efficiency هو P out على PDC. ف PDC الباور اللي بناخدها من ال power supply، و P out قديش بنوصل power للload. فهذا بعطينا ال power efficiency. فمنها بنقدر نطلع نيو اللي هو power efficiency. فهون عندنا 50% اللي هي النص يعني. فهذا يساوي PDC over 2. منها بنقدر نطلع PDC لازم تساوي 2 times P out. Okay. 10% of the power supply is dropped at VE, which leaves 90% لل BJT amplifier. Okay. أو لباقي الدائرة. فعندنا PDC equals 0.9 times VCC times IC اللي هون هو ال power supplied من ال power supply. Okay. فبشكل عام بضل منها 90% 0.9. هذا يساوي 2 times P out. Okay. اللي هو هون يعني سوينا PDC. بنقدر نطلع IC بالأخير equals 2 times P out divided by 0.9 times VCC. فبنقدر بالديزاين نثبت قيمة IC بناء على قديش لازم نطلع الباور لللود وشو قيمة الفولتج اللي احنا بنستخدمه. Okay. الآن الجزء الرابع عندنا for a matched load. Okay. RC prime equals 1/2 RC, where RC هذه الصغيرة is a collector dynamic impedance. Okay. فهذا الcollector impedance بشكل عام بغض النظر عن اللود الموجود. Okay. الآن بيظل عندنا CE اللي هو البايباس كاباسيتور على RE. XCE must be on the order of magnitude less than RE. Okay. فبنعرف إنه RE تساوي thermal voltage divided by IE. Okay. ففي هاي الحالة XCE equals RE divided by 10. Okay. بس نحكي order of magnitude أقل XC لازم تكون order magnitude أقل من RE، يعني بدها تكون RE على القليلة 10 أضعاف XC، يعني بنمشي digit زيادة على قيمة RE. ف XCE equals اللي هي RE تقسيم 10 اللي هي تساوي 26 millivolts divided by IE times 10. okay. منها بنطلع الامبيدنس okay. اللي هو ZCE equals negative J times XCE. okay. XCE اللي هي 1 over omega C في هذا الشكل. okay. 1 over omega C يساوي negative J XC. هذول negative J مع negative J بروح، بضل عندنا XCE equals 1 over omega C. احنا بدنا نلاقي C، فننقل C لهذه الجهة و XCE لهون، بصير عندنا C equals 1 over omega XCE which equals to 1 over 2 pi F times XCE. هون اعتمادا على الفريكونسي أو الريزونانس فريكونسي للدائرة، الآن بنقدر نختار الكاباسيتور اللي هو CE. الآن بالنسبة لقيمة CS. okay. CS XCS must be on the order of magnitude less than الانبوت impedance ZI. طبعا الانبوت impedance هو الانبوت impedance لكل الامبليفاير. هذا CE اللي هو السيريز كاباسيتنس او البايباس كاباسيتنس على السورس. ف XCE must equal ZI divided by 10. okay. اللي هو order of magnitude أقل من الانبوت impedance. طبعا نعرف كيف نطلع الانبوت impedance. AV equals RC prime على RE اللي هو loaded collector impedance على قيمة RE الصغيرة. طبعا هون negative، بس هون قاعدين نطلع على الماجنتود
للفولتج جين بغض النظر عن الفيز. اوكي، ان السي اي equals سي بي اي. هنا ان هذا ال parasitic capacitance يعني مش موجود في الدائرة، لكن في عندنا effect زي كأنه عندنا capacitance ما بين البيس والemitter زائد 1 plus the absolute value of AV. اوكي، فهون بغض النظر برضو عن الجين هو الفيز، يعني إذا كان سالب ولا موجب، هون القيمة المطلقة له ضرب سي بي سي اللي هو برضو parasitic capacitance ما بين البيس والكولكتور. اوكي، هذا بنسميه الميلر effect at the input. اوكي، ف XCI equals 1 over 2 pi F times CI. اوكي، فهذه بنطلع هنا قيمة بنطلع منها XCI. RI equals beta plus 1 times RE. Input impedance equals RI in parallel with XCI. Okay. الآن بنعرف إنه XCS equals the input impedance divided by 10. الآن بنعوض بدل XCI عشان نلاقي CS. اوكي، فالCS يعني هو مطلع XCI قيمتها من الانبوت امبيدنس، بعدين مطلع CS equals 1 over 2 pi F times XCS. اوكي، هو إذا بدنا نعوض القيمة هي ZI over 10 هون. اوكي، الآن بضل عندنا قيم للترانسفورمر. we assume an ideal transformer يعني K equals 1. والtransformation nu equals 100%. ما في عندنا power loss. XL اللي هو الامبيدنس للإندكتنس تبع الترانسفورمر على البرايمري equals 2 pi F times L. طبعا هون بهمنا شو قيمة L. XC equals 1 over 2 pi FC. هذا ال C هون راح يكونوا جمع كل الكاباسيتنس على الكولكتور. اوكي، هذول بيكونوا in resonance مع بعض. Q equals F naught divided by the bandwidth. RC prime equals Q times XL. اوكي، فهون عندنا loaded Q NP over NS equals a square root of RL prime. هذا اللود كيف ما بيظهر من جهة البرايمري على RL اللي هو اللود الموجود على السكندري. اوكي، فهذه الترانسفورميشن ايكويشن بينهم. اوكي، اوكي خلينا نشوف مثال على الديزاين. اوكي، فالآن design an amplifier for maximum power transfer at 100 megahertz. فهون عندنا ال resonance frequency للamplifier with a bandwidth of 500 kilohertz. فهون عندنا الباندويث if the collector dynamic impedance is 10K. فهون عندنا RC الصغيرة equals 10K. CBE هو الباراسيتيك كاباسيتنس CBE ما بين البيس والإميتر. في عندنا parasitic capacitance ما بين البيس والكولكتور، وفي عندنا برضه parasitic capacitance بالرغم من انه ما له تأثير هون ما بين الكولكتور والإميتر هون. بس نحكي parasitic capacitance يعني في عندنا تأثير كاباسيتور عند الهاي فريكونسيز، بس واقعيا ما في عندنا capacitance، ما في عندنا capacitor بس عندنا تأثير capacitance. VB equals 15 picofarads. CBC equals 1 picofarad. in beta للامبليفاير، طبعا الباور امبليفايرز دائما البيتاز تبعونهم قليلة. equals 50. Maximum out signal power will be 5.4 milliwatts in 50 ohms. فعندنا اللود يساوي 50 ohms
بدنا نوصل له الماكسيموم باور 5.4 ملي واتس. Okay. اللي هو PO. And the power supply voltage is 12 volts. فهون عندنا 12 volts. برضو في عندنا stray capacitance على ال output على ال collector هون stray equals 3 picofarads. Okay. فبظل عندنا هذا التونينج. احنا بنسوي ديزاين للتونينج capacitor. معروف ال stray capacitance، معروف ال capacitance اللي هو موجود هون اللي هو CBC 1 بيكو. فعندنا هون 1 بيكو، هون عندنا 3 بيكو. اوكي. فعشان نسوي تونينج للريزونانس فريكونسي اللي هي 100 ميجا هرتز اعتمادا على الاندكتنس تبع الترانسفورمر، اوكي، بنختار قيمة للسي تي. اوكي. فخلينا نبلش. اول شيء بنحتاج نلاقي اي سي. اي سي يعتمد على الباور والباور سبلاي فولتج. فعندنا 2 times 5.4 ملي watts divided by 0.9 times 12 volts اللي هو الباور سبلاي فولتج. هذا بعطينا اي سي equals 1 ملي امب. اوكي. الآن بناء على اي سي اي اي تقريبا تساوي اي سي، فبنلاقي قيمة ار اي equals 10% او 1 فولت drop اللي هو 1 فولت divided by 1 ملي امب بعطينا 1 كيلو اومز. ف ار اي تساوي 1 كيلو اومز. بضل عندنا الفولتج ديفايدر على الانبوت R1 و R2. R1 equals 1.7 volts divided by 10 times. طبعا هنا 1.7 اخترنا بدل 1.6 عندنا VB. هذه قيمة VB. فهنا استخدمنا voltage drop VBE تساوي 0.7. فعندنا 1.7 volts divided by 10 times اللي هو هون عندنا قيمة IB which equals to 1 milliamp divided by beta. okay اللي 50. هون بعطينا R1 equals 8.5 kilo ohms. بالنسبة ل R2 عندنا ال power supply time minus VB. okay اللي هو ال voltage drop هون. okay divided by التيار اللي بده يمشي من هون بعطينا قيمة R2. فعندنا 12 minus 1.7 divided by قلنا 1.1 times. هنا عندنا 10 times اللي هو نفس هذا التيار I1. فعندنا 10 times 1 milliamp over 50 يطلع لنا 47K. فالآن عندنا هنا 47 كيلو أومز. هون عندنا 8.5 كيلو أومز. طبعا هون عندنا 1 كيلو أوم. okay. فالآن وجدنا IC هون هو نفسه تقريبا IE. وجدنا قيمة الريزستور values RE, R1, R2. اوكي. الآن RC prime اللي هو loaded impedance أو resistance على الكولكتور يساوي نص RC اللي هي dynamic impedance. هذا يساوي 10K divided by 2 أعطينا 5K. اوكي. الآن بنقدر نطلع ال AV. طبعا هون بننظر قاعدين كقيمة مطلقة لل AV. واقعيا AV هون سالب، يعني عندنا phase shift ما بين الانبوت والاوتبوت. ف AV equals 5K divided by RE الصغيرة اللي هي 26 millivolt divided by IE. IE equals 1 milliamp. فالملي مع الملي بيروح، بضل عندنا RE equals 26 ohms. فعندنا AV equals 5000 divided by 26 أعطينا 192. الآن بالنسبة لل CI Miller effect at the input هذا يساوي CBE plus 1 plus AV times CBC. اوكي. طبعا هذول زي ما حكينا parasitic capacitances واقعيا مش موجودين كcomponents على الدائرة، لكن الإفكت موجود.
CB equals 15 picofarads plus 1 plus 192. طبعا هذه قيمة مطلقة هون وهون. okay. times 1 picofarad بيطلع لنا 208 picofarads. okay. فهذا الCI أو الميلر effect capacitance أو الميلر capacitance at the input. XCI الرياكتنس لهذا الكاباسيتنس effect يساوي 1 over 2 pi times الريزونانس frequency اللي هي 10 times 10 to the 6 أو 10 megahertz times CI اللي هو 208 times 10 to the negative 12 نسبة للبيكوفاردز. فبيطلع لنا هون reactance 76.5 ohms. okay. الآن بالنسبة لل RI RI equals beta plus 1 times RE اللي هو 51 times 26 ohms بيطلع لنا 1.33 كيلو ohms. الآن بالنسبة للinput impedance طبعا هذا الinput impedance نسبة للكاباسيتنس اللي راح يكون موجود عندنا هون. هذا يساوي XCI in parallel مع RI اللي هي 76.5 ohms in parallel with 1.33K. طبعا لاحظ هذه قيمة أقل بكثير من ال 1.33K. فبيطلع عندنا الإيكوفالنت للبارallel القيمة الأصغر أو أقرب للقيمة الأصغر فعندنا 76 ohms. طبعا نيجاتيف جي هي نسبة للكاباسيتنس. okay. الآن نقدر نطلع قيمة الكاباسيتنس هون X CS which equals 1 over 2 pi times times F أو resonance frequency times XS. okay. XS اللي هي تساوي ZI divided by 10. okay. فهون إن 1 over 2 pi times 10 to the 6 times 10 times 10 to the 6 times 76 ohms divided by 10. هذا بعطينا 200 picofarads أو نقدر نقول 2 nanofarads. طبعا nano times 10 to the negative 9. XCE equals 26 milli divided by 10 times 1 milli. okay. فهون عندنا اللي هو IE. okay. طبعا هذه RE divided by 10 فXC لازم تكون أقل من RE ب 1 order of magnitude. فعندنا هنا RE تقسيم 10 فهون عندنا 26 ملي volts divided by 1 milli amp. بروح الملي مع الملي بضل عندنا 26 divided by 10 فبطلع عندنا XCE equals 2.6 ohms. okay. فمن هذه القيمة نقدر نطلع الكاباسيتنس هنا XE. طبعا هذه CS اللي هي الكاباسيتنس اللي هون CE يساوي 1 over 2 pi times 10 to the times 10 times 10 to the 6 times اللي هو الرياكتنس CE 2.6 ohms بيطلع لنا 6.12 nanofarads. okay. فالآن طلعنا CE عندنا قيمة R1 R1 R2 RE و CS. okay. تقريبا عندنا كل هذه القيم هون. okay. الآن بدنا نحكي عن الترانسفورمر. فعندنا قيم هون للترانسفورمر T1. اوكي. الآن بنقدر نطلع الريشيوز أو التيرنز ريشيوز ما بين البرايمري والسكندري. NP over NS
العلاقة مع الترانسفورميشن ما بين اللود اللود والدايناميك ريزيستنس هون. فعندنا اللود هذا يساوي اللود والترانسفورميشن لللود على الجهة الثانية على جهة البرايمري. فهذا يساوي the square root of RL prime divided by RL. okay. هذا بعطينا طبعا RL معطاه في السؤال 50 ohm load. okay. فهذا بعطينا 10K اللي هو الدايناميك ريزيستنس. لأنه الدايناميك ريزيستنس الار كويل عالي كثير، فالريزيستنس اللي بيظهر هون بيكون تقريبا كله جاي من RL. فعندنا 10K اللي هو الدايناميك ريزيستنس divided by load 50، ناخذ square root اللي هو بيطلع لنا ال primary to secondary windings ratio اللي هو 14. okay. فهذا نسبة للترانسفورمر. بضل عندنا Q عشان نطلع الأكسل اللي هو منه بنطلع الاندكتنس تبع الترانسفورمر هون. ف Q equals الريزونانس فريكونسي اللي هو 10 ميجا هرتز divided by bandwidth برضه معطى ك 500 كيلو هرتز، بيطلع لنا 20. اوكي. بنقدر الآن نستخدم هذا عشان نطلع XL اللي هو عند resonance equals XC. بس احنا بهمنا XL الآن عشان نطلع L، وبعدين نقدر نطلع برضه نستخدم نفس ال XL أو ال XC عشان نطلع قيمة ال tuning capacitance. فعندنا XL equals RC prime divided by Q, which equals to 5K divided by 20 بعطينا 250 ohms. okay. L equals XL divided by 2 pi F, which equals to 250 ohms divided by 2 pi times 10 to the 6 بيطلع لنا 4 microhenries. okay. فالآن LU نسميها LU للinductor equals 4 microhenries. NP over NS equals 14. لأن ال quality factor QU هذه ال unloaded Q is 20. okay. الآن بيظل عندنا tuning capacitance. okay. ال tuning capacitor لازم يعطينا resonance هون عشان ال resonance عند ال 10 ميجا هرتز. ف XC عند resonance XC تساوي XL، وحسبنا XL equals 250 ohms. ف C equals بشكل عام مجموع كل الكاباسيتنسز على الكولكتور يساوي 1 over 2 pi times F times XC, which equals 1 over 2 pi times 10 times 10 to the 6 times 250 ohms. هذا بعطينا 64 picofarads. فهذا هون مجموع كل الكاباسيتورز هون مع الستري. اوكي. فبدنا نلاقي التونينج كاباسيتنس شو القيمة اللي لازم نحطه عند حتى يصير عندنا هون ريزونانس. CT equals اوكي C اللي هو مجموع كل الكاباسيتنسز اللي 64 ناقص معروف هون عندنا CBC وعندنا الستري كاباسيتنس. فعندنا 64 minus 3 minus 1 هذا بعطينا 60 picofarads. فتونينج الآن قيمته 60 picofarads. okay. ففي المثال السابق هيك طلعنا كل القيم للدائرة. الآن عندنا موضوع ثاني اللي هو الcoupling tune circuits بنخليهم للمحاضرة الجاية. okay.